اليوم غادي نشارك معكم واحد ال marinade كنديروها في la dinde او في الدجاج، الصدر ديال الدجاج كنشرملو الدجاج ديالنا كيجي لذيذ لذيذ. غادي نشارك معكم. عندي مرقده في الزيت وهذه غادي نخليها ناشفة، قسم بغيتها كناخدها. غندوزو للطريقة والمقادير. هنا عندي معدنوس مغسول ومنشف، مبقاش فيه الماء، نشفتو مزيان مبقاش فيه الماء. غادي نقطعو باش يجيني ساهل. كناخدو هذيك العريشات كيكونوا رقاق، ما كناخدوش داك العواد ديال المعدنوس، كنحيدو من داك الغلاظ. غادي نقطعو كما كتشوفوا باش يجيني ساهل. هاد ال marinade هادي كتجي لذيذة، كتلذذ لينا الصدر ديال الدجاج او ديال الديك الرومي، كتجي زوينة. انا غادي ناخذ الكاس ديال ال mixeur. عندي كاس الزيت بلديه، كاس الزيت الرومية. الزيت كنديروه على حسب الكمية اللي بغينا، ما فيش زعما الكمية شحال القياسات. غادي نميكسي مزيان الربيع ديالنا. غادي نزيد مازال الكاس ديال الزيت الرومية. غادي نطحن كلشي مزيان، تطحن لنا الربيع ديالنا مزيان كما كتشوفوا. كما كتشوف الربيع ديالنا والزيت راه تطحن. الى قدرنا غادي نزيدو الزيت، ما عندناش مشكلة، على حسب الكمية اللي بغينا. الربيع ديالنا طحن مزيان. غادي نزيدو الاعشاب باش الزيت ديالنا تنسم لينا. عندي الثومه معلقه كبيرة، ثومه يابسة. عندي بصله حتى هي يابسة معلقه كبيرة. عندي اليازير غادي ندير واحد المعلقة كبيرة. المهم نقيناه ومسحناه من الغبرة. الزعيطره حتى هي نقيناها مزيان، غادي ناخذ واحد المعلقة كبيرة. عندي الزعتر معلقه كبيرة. الفلفله حلوة déjà كرمتها ومسحتها من الغبرة. غادي ندير واحد 3 طروف كما كتشوفوا، كتعطي حتى واحد البنه روعه. غادي نفرتها باش تجيني سهلة. عندي مزاود غادي ندير واحد 3. الفلفله حتى هي كتعطي واحد البنه رائعة، وما كتجيش ال marinade ما كتجيش حارة، كتجي هي هذه كتجي بنينه. الفلفله ديالنا كتلقى واحد البنه وما كتعطيش الحرور، واخا درنا المزاود حارين زعما. غادي نميكسي مزيان. بعد ما طحنا كلشي كتشوفوا كما جات ال marinade ديالنا. هنا الا بغينا كنزيدو الزيت مازال، كنديرو فواحد القرعة اللي كتسد مزيان. غادي نسدو عليها، غادي نخليوها نحطوها في الثلاجة قسم ما بغينا. كناخذ منها معلقه كنشرملو بها. غادي ناخذ هاد الاعشاب كما كتشوفوا، غادي الزعتر. اليازير، الزعتره، الفلفله المزود الحارة. غادي نطحن كلشي في ال hachoir، غير نهشيه. اللي بغى يطحنو في الخلاط ديال العطريه يطحنو، انا غادي نديروها في ال hachoir. ما بغيتش يطحن ليا مزيان، بغيت يبقى هكاك باقي صحيح. غادي ندير هذاك الفلفله ديالنا. انا كنديرها هي والزريعه ديالها، كتعطي البنه، ما عندها حتى شي ضرر. هاكا هي كنفرتها باش تجيني ساهله. غادي ندير اليازير، الزعتره، الزعتر، هنا يقدر نديرو قزبور مطحون. انا من بعد غادي نديرو، انا عندي مطحون موجود، حيت هو قاصح شوية خصو يتطحن في الخلاط ديال العطريه. غادي نطحن كلشي. كما كتشوفوا غادي نخليه هكا. غنديرو في واحد القرعة كتسد مزيان، قسم ما بغينا كنهزو المعلقة كنسمو بها اي حاجة بغينا. كما كتشوفوا عندي la dinde، steak ديال la dinde، كناخذو كنشرملو راسي، كنغسلو مزيان، من بعد كنشرملو كنخليه تطلق فيه هذاك ال marinade، كيعطي واحد البنه رائعة. كنتمنى تعجبكم الطريقة ديال هاد ال marinade. كنشرب الدجاج ديالنا، كنخليوه، كنغطيو عليه وكنحطوه في الثلاجة واحد 3 السوايع على حسب، الا ما زربناش عليه كنخليوه واحد 24 ساعة، كيعطي واحد البنه روعه. كنتمنى الطريقة تعجبكم ان شاء الله.